السلام عليكم la famille. من بعد وقت اللي داز شي جوج سيمانات ولا شي سيمانه ما لحت لكم شي فيديو. المهم la famille، هاد الفيديو كما شفتوا في ال miniature ضروري تدخل تشوفوا. المهم اخوان، كما كتشوفوا قربنا نوصلوا ل1000 مشترك اللي تاقوا في هاد القناة وبارطاجاو باش وصلنا لهاد 1000 abonnés تقريبا. حيت ما كتكلوح فيديوهات بزاف، راكم عارفين اخوان، واخا ما كتكلوح فيديوهات راه انا هاد القناة ما لحتاش، ما درتهاش على ود زعما les abonnés وكذا وهادي، درتها على ود المشاكل ديال الماطر والناس اللي كيطيحوا في هذاك المشاكل، وحاولنا نستافدوا من ذاك المشاكل باش نوصلوا لكم المعلومة اصحاب الماطر باش ما يطيحوش في هذا الشيء، وهذا هو الهدف اللي كان ديال القناة. المهم اخوان، بقاو لينا 4 ديال الناس وغنكملوا 1000 مشترك او مشتركة. المهم اخوان، كما لقيتو في ال miniature ضروري تدخل تشوف هاد la vidéo. المهم انت ولا انتي شفتي هاد la vidéo، خلي commentaire في هاد la vidéo وكتب ليا اشنو بغيتي تشوفو مورا هاد ال1000 ديال ال abonnés. اي حاجة كطيح لك في بالك، اي تساؤل كيطيح لك في بالك، ان شاء الله من هاد التعاليق اللي غيكون في هاد la vidéo هذا اللي غادي نلوح دابا، غادي نجاوب على جميع الكومونتيرات كما كان النوع ديالهم، وكل commentaire نقدر ندير عليه فيديو الى تطلب الامر. وهادشي اللي كاين اخوان، بغيت نشكركم ونوصل لكم الفكرة ديال هاد القناة علاش دارت، كما قريتو في القناة علاش مديوره. المهم اخوان، ندخلوا للقناة ديالنا اللي هي ماشي قناة ديالي بل قناة ديالكم، وبها باش وصلنا لهاد 1000 مشترك ومشتركه. المهم اخوان، كما كتقراو هنايا تقريبا حليتها في يمكن في شي 5 شهور مع 6 شهور على قبل هادشي هذا. المهم قراو: أنشأت هذه القناة من أجل تقديم أدوات الميكانيكية، زعما أي حاجة كتعلق ب la mécanique، بالموتور، بالطوموبيلات. المهم إخوان، وكذلك كل ما يتعلق بالدراجات النارية الصغيرة والكبيرة ومعرفة الإيجابيات والسلبيات. بخلاصة، هذه القناة توجيهية وتوعوية، وكذلك مشاركتي معكم بعض الرحلات التي سوف أقوم بها مستقبلا. وإخوان، نتوما اللي كتشوفوا هذا الفيديو هذا، نتوما تقترحوا عليا ال concept اللي غادي نكمل فيه هاد ال chaîne هادي الا بغيناها تزيد القدام. وهاد الشيء اللي كاين اخوان في هاد la vidéo، حاولت نبارطاجي معكم غير هاد ال partie هادي باش نشكركم ونقول لكم الله يرحم الوالدين لاي واحد تاق فينا واي واحد بارطاجا واي واحد استفد وعطى الناس وحدين اخرين يستافدوا. المهم اخوان، كما قريتو في هاد الخلاصة على القناة علاش درتها. المهم كنتو كتشوفوا فيا شي حاجة بغيتوني اش نقول لكم، بغيتوني نكمل في شي concept اخر، نبدل ال concept، ما عنديش الكرام ديال المشكل. المهم نتوما غتهضروا في الكومونتيرات وغتقولوا لي شنو غادي ندير في هاد la vie، اش غادي ندير في هاد la chaîne اللي هي ديالكم قبل ما تكون ديالي، حيت نتوما وبيها باش وصلنا لهاد 1000 مشترك، حيت انا غير كنلوح فيديوهات وكناخد رحمة الوالدين. وهاد الشيء اللي كاين اخوان، كنتمنى نكون خفيف على قلبكم، حيت راه ما يمكنش، فهمتيني، راه ما يمكنش شحال ديال الكومونتيرات كيجوني كيقول لي خويا الله يرحم لك الوالدين، شكرا كذا، وبهذوك الكومونتيرات كنت موتيفا اخوان، والله اخوان ما كذب عليكم الا كنت موتيفا وكنزيد نكمل. المهم اخوان، هادو بخلاصة الفيديوهات ديالنا اللي كاينين، وكما قلت لكم هذا الفيديو ضروري تدخل تشوفه وضروري دير commentaire، انت اللي شفتيه ولا انت اللي شفتيه، انت اللي شفتي هذا الفيديو، دير commentaire شنو بغيتي تكون في هاد la chaîne، حيت هي ديالكم قبل ما تكون ديالي. وهذا الشيء اللي حاولت نوصل في هاد la vidéo. شوف شوف، تبارك الله، بهذا الفيديو اللي غادي نلوح دابا غادي نوصلوا 40 فيديو و1000 مشترك. وهادشي اللي كاين اخوان، كنتمنى ما نكونش طولت عليكم بزاف، حيت راه ما نكذبش عليكم شحال ديال الحب كنحس به من جهتكم، واخا ما كتشوفوني ما كنشوفكم. ان شاء الله غنحط لكم انستغرام وغنحط لكم حتى فيسبوك، غنولي ان شاء الله حتى في الفيسبوك. وهادشي اللي كاين اخوان، كنتمنى ناخذ النصائح ديالكم اللي غيكونوا في هاد الفيديو هادو، ناخذ النصائح ديالكم من الكومونتيرات، وبها باش غادي تكون واحد الانطلاقة ديال هاد la chaîne هادي اللي تفتحات يمكن في شي 7 شهور مع 8 شهور. وسمحوا لي بزاف الا كنت زعما. بارطاجيت معكم شي حاجة اللي كتشوفوني بانها ما مأكدش منها ولا شي حاجه، حيت ممكن شي واحد كيعرف احسن مني ولا شي حاجه. المهم حنا في هاد la chaîne كنتعلموا جميع، وكما جيتي عندي انت قلتي لي المشكل ديالك بارطاجيته مع الناس، ومن هذاك المشكل اللي وقع لك ما يوقعوش بزاف ديال الناس، وهادشي اللي كاين اخوان. المهم هي la chaîne ديالي LP Tools، وكنحاول اش بغيت نقول لكم، اش بان لكم اخوان تقترحوا عليا السمية ديال la chaîne اللي غادي ندير في هاد la chaîne، اش غادي ندير فيها. المهم الى لقيت بزاف مفوطي على شي سميه، مثلا كتبتوا لي اسم وبنادم ندير ليه j'aime وكتب لي صافي غير ديرها، صافي غير ديرها، صافي غير ديرها، راه غادي نكمل اخوان. وهادشي اللي كاين، تهلاو ليا في راسكم وكنبغيكم كاملين، شكرا.